السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نصاوب معكم هذا الباغيت معمر ولا الشنيك. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال تبارك الله. وتقدروا تعمروه باش ما بغيتوا باي عماره عندكم في الدار. بالنسبه للمقادير، عندي هنايا 350 غرام ديال الدقيق. غادي نحتاج معلقه صغيره عامره ديال الخميره. عندي هنا الملحه معلقه صغيره عامره. غادي ندير 200 مليلتر ديال الحليب دافي. وغندير واحد معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. غادي نضيف الخميره مع هاد الملحه ونكب عليهم الحليب باش هكا كيذوب لنا الملحه والخميره. نزيد عليهم واحد معلقه ديال الزيت. ونديرو الدقيق ديالنا وهكا غنجمعو هاد الخليط هكا مزيان. العجينه ديالنا كتجي على هاد الشكل هكا مجموعه مقاصحه واحد شويه. غادي ندهنوها بالزيت ونخليوها نغطيوها ونخليوها تخمر. بالنسبه للعماره عندي هنايا جوج بصلات صغار، نص فلفله خضراء ونص فلفله صفراء ونص كورجيت مع شويه ديال الكفته، غير شويه. غادي نضيفوا العطريه، نديروا الزيت، فلفله حمراء، الخرقوم الحار، شويه ديال الابزار. وغنضيفوا ديك البصله والكفته. صافي غنديروا شويه د الملحه ونخليو هادشي يتشحر مع بعضياته. هنا الا بغيتو ديروها غير بالخضر تقدروا ديروها غير بالخضر ولا بالثوم. غنزيدوا عليها شويه واحد معلقه ديال مطيشه الصلصه ديال المطيشه. وغادي نكبوا الباقي ديال الخضر اللي باقي لنا. صافي نخليهم يتشحروا شويه بحال هكا. وغادي نطفي عليه البوطه حتى يبرد ونزيد عليه شويه ديال الزعتر وشويه د القزبور والمعدنوس مقطع. غادي ندوزو للعجينه ديالنا. غادي نقسموها على جوج. وغادي نسرحوا هاد العجينه هكا تكون ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. نتوما كيف ما غادي تشوفوا معايا. بحال هاد الشكل هذا، نتوما كيف ما كتشوفوا ماشي رقيقه بزاف، يعني كيبان لنا سطح العمل، ولكن كتكون شويه مازال يعني نقدروا نلويوها وما تقطعناش. كنقسموا هذيك العماره على جوج، كنديروا النص وكنسرحوا على هذا الشكل هذا وكندردروا شويه د الفرماج من الفوق هكا. وكنجمع هاد الجناب هكا باش فاش نلوي الباكيت ديالي ما يخرجش هذيك العماره في الجناب. صافي وكنبقى انا غاديه وانا كنلوي بحال هكا حتى كنروليها كامله. صافي كنتاكد هكا كلشي مسدود. وغادي نديروها في صينيه الفران هكا. غادي نكمل حتى الثانيه.
بنفس الطريقه غادي نلويها حتى هي هكا مزيان. وغادي نديرهم حتى هي في الصينيه، وغادي نخليهم نغطيهم ونخليهم يخمروا، يعاودوا يخمروا واحد شويه على حسب الوقت اللي الجو اللي عندكم في الدار. غتخليهم ساعه، نص ساعه حتى ساعه. صافي من بعد فاش كيخمروا كنجيبوا صفر بيضه وكندهنوهم على هذا الشكل هذا. وهنا كترشوهم باش ما بغيتو ديروا اما الفرماج واما الجنجلان واما حبه سودا اللي بغيتو. وكنفلحوه ما كديروا شويه فليحات هكا بالموس، وكنديروهم في الفران على 200 درجه ونخليهم حتى يتحمروا على هذا الشكل هذا. كنجبدوهم طايبين محمرين مقرمشين، وهكا كنقطعوا القطع اللي بغينا حنا وكيجيو غزالين تبارك الله كيف ما كتشوفوا كيشهيو. هنا الا بغيتو ديرهم بالخضار ما ديروش كفته دجاج اللي بغيتو، ديروا الطون ديروا الخضر بوحدهم يعني، حتى غير الفرماج حتى هو كيزين. الا درتو غير الفرماج مع الخضره حتى هو يجي زوين. كيجيو ساهلين باش نصاوبوهم وكيجيو زوينين لا في المذاق ولا في المنظر. وهنا غادي نقول لكم شكرا على المشاهده ومع السلامه.